حلفت بشمس لا ترى الشمس وجهها، أراقب فيها ألف عين وحاجبي، ممنعة بالخيل والقوم والقنا، وتضعف كتبي عن زحام الكتائب. ولو حملت عني الرياح تحية لما نفذت بين القنا والقواضب، فما لي منها رحمة غير أنني أعلل نفسي بالأمان الكواذب. أغار على حرف يكون من اسمها إذا ما رأته العين في خط كاتب.